السلام عليكم خوتي المشاهدين، كدايرين؟ بخير، لاباس عليكم، صحتكم بخير؟ كنتمنى كنتم تكونوا بخير وعلى خير مع يوميات سناء. اليوم جيت نوجد معكم كرص زوين تبارك الله. درت 1 كيلو ديال ال force ونص كيلو ديال الفينو. كندير 3 المعالق ديال حبه حلاوه، 2 ديال النافع، 4 المعالق ديال الزلجلان. كندير 2 معالق ديال حليب غبره، كندير خمارة واحدة حمراء، كندير 2 معالق ديال الخماره فوريه، كندير معلقه ديال العسل، كندير واحد شوية الملحة، كندير واحد 2 معالق ديال الزبدة. هاد الكرص اخوتي خواتاتي كيجي واعر تبارك الله. كنشد هذوك المقادير كلهم كنبسبسهم مع ديك الزبدة، كندخلهم مزيان، كنبسبسهم مزيان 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 حتى كيدخل فيهم دوك هاد الكرص كيجي زوين. كنديروه في الفينو ما كيجي فيه واعر. هادو كرص بلديين صافي. ملي كنبسبسها مزيان وكندخل فيها كنزيد نص كاس ديال الزيت نباتيه صافي. كنعاود ندخلها ونبسبسها مزيان صافي. هاد الكرص ديالي كنعجنو بالماء دافي، ما بارد ما سخون، دافي شوية صافي. جمعت الخليط ديالي كله كندلكها مزيان مزيان، عرفتي هاد العجينة ديال الكرص. وكندير زلافه ديال السنيده كنرطبها في الماء، هي اللي كنعجن بها في الماء دافي. وعلى حسب الحلاوة واش كتبغيو حلو ولا ناقص. المهم انا دلكتها مزيان، ديك العجينة ديالي دلكتها مزيان مزيان صافي. هي انا نبلات وعاود دخلت فيها الزبدة ودخلتها مزيان فيها وجمعتها. دابا هو تبارك الله ديالي الكرص خمر، هو كيخمر وانا كنهبطو وكنخليه تاني وكنعاود نولي ليه، عرفتي كيجي عرفتي تبارك الله. ما نقولش لكم كيفاش كيجي هذا الكرص. دابا غندوز اخوتي خواتاتي نقطعو معاكم. كنقطع الكرص وكنديرو يخمر، كنخليه يخمر مزيان حتى كيخمر. عاد كندوز نخلط واحد 2 بيضات، كندير فيهم شوية الخل باش ما يجوز زفرين وشوية نسكافي، كنخلطها مزيان وكندوز ندهن، كندهنو كله صافي. وكندردر بجلجلان صافي. وكنكون مشعله الفران يسخن وكندخل اللاطات ديالي يطيبوا تبارك الله. هاد الكرص ما نقولش لكم اخوتي خواتاتي جاو تبارك الله رائعين، فشفشين عرفتي، ما نقولش لكم كي جا اخوتي هاد الكرص. كنتمنىكم اخوتي خواتاتي تدخلوا ديروا لي abonner وتدعموني في القناة ديالي. القناة ديالي مازال صغيرة، الله يجازيكم بخير. ها هو الكرص ديالي خرجته من الفران، جات تبارك الله ما نقولش لكم كيفاش جا فش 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 وزوين. كنتمنىكم اخوتي خواتاتي تجربوه وتخلوا لي شي commentaire اللي يفرحني وديروا لي abonner وما تنسونيش من les likes، وشكرا، الله يجازيكم بخير.